كان لابد من ان تعودوا امس اليوم او غدا. ان مجدا جديدا ينتظركم في مكان اخر. نتوجه معا الى رفاق سقطوا شهداء اثناء المعركة وسقوا تراب زحل والبقاع والجبل امام هؤلاء من مقاتلين وجنود ومدنيين، من اطفال ونساء وشيوخ، من راهبات متطوعات في الصليب الاحمر. نقف متأملين عمق شهادتهم ومعاهدين الوطن على اكمال الطريق. وزحل التي عصرتم دماءكم من اجل سيادتها تعصر اليوم ما تبقى من عناقيد دواليها لتشرب نخبكم معنا. عاشت المقاومة اللبنانية، عاشت زحل، ويحيى لبنان. يبارككم الرب ويحفظكم من كل سوء ويثبت خطاكم في سبل الحق والخير والسلام، وفي خدمة لبنان. بيقولوا إنال ونكون إنال، بلدنا خير وجمال. بيقولوا شو هم يقولوا، شوية صخر وتلال يا صخرة الفجر وعسل.